منتخب الجزائري لكرة القدم إلى بلاده، حيث لقي اللاعبون والمدرب جمال بلماضي استقبال الأبطال غداة هذا التتويج بلقب كأس إفريقيا للأمم اللي أقيمت في مصر، راسمين على القميص نجمة ثانية بعد انتظار 29 عام، ومانحين للجزائريين فرحة كبرى. وانطلقت الحافلة ديال المنتخب الجزائري في جولة نصر في شوارع العاصمة وصولا إلى ساحة 1 مايو، حيث احتشد عشرات الآلاف من الجزائريين لاستقبال المنتخب. ووسط انتشار كثيف لعناصر الأمن تقدمت الحافلة ببطء في شوارع العاصمة الجزائر وسط حشود المشجعين اللي حلوا بالأعلام الجزائرية ومرددين هتافات النصر و 1 2 3 فيفا الجيري. هلال، تعقيب على هذه الصور والاحتفاليه الكبيره؟ اكيد فرحه كبيره ومستحقه بعد غياب 29 سنه، يعني مساله عاديه غادي يكون خروج الناس للشارع. هضرنا في حلقات ماضيه بان كذلك كره القدم هي واحد الظاهره مجتمعاتيه الوحيده في العالم القادره على اخراج الملايين الى الشوارع. اكيد عندما يتعلق الامر بالوطن الامر كذلك عنده نكهه خاصه، جميع الأطياف تكون حاضرة، كذلك جميع الترونش داج، يعني جميع الناس يكونوا أطفال شيوخ، كذلك المنتمين إلى جميع الأندية كذلك تتوحدوا. وأظن بأن هذا التتويج مستحق ويعني طال انتظاره، لكن يعني في الدوريات المحلية الأفضل فنيا هو الذي يفوز، لكن في الكؤوس والبطولات الأفضل فنيا لا يفوز دائما. لكن في هذه الحالة استثنائية، الجزائر كان الأفضل فنيا واستحق اللقب واحترم المنطق. سعيد، تعقيب على هذه الصور، هذه الاحتفالية الكبيرة اللي عاشت على وقعها ربما العاصمة الجزائر بالعودة ديال المنتخب، ولكن جميع مناطق البلاد، وعرجعوا لهذه النقطة كذلك، لأن الفوز كذلك خلى واحد صدى كبير في جميع أنحاء العالم. ونتكلموا مثلا غير على المغرب، مثلا الجالية الجزائرية في الحدود الجزائرية المغربية الكل يعني انتشى بهذا الانتصار ديال المنتخب المغاربي، المنتخب العربي، المنتخب الجزائري. بالفعل وغير مفاجئ يعني الاستقبال، لأنه اللي تعرف عن قرب كرة القدم الجزائرية والشعب الجزائري شأن الشعب المغربي هو شعب تيتنفس كرة القدم، تعيشوها بواحد الجنون. وطبعا الفترة الزمنية الطويلة أيضا بعيد عن الألقاب، وخصوصا الطريقة اللي فاز بها الفريق، يعني بعيدا عن كل ما هو فني ومهاري، يعني هذيك الروح اللي ديجاجها هذا الفريق جعلت أنه التعاطف كان كبير، لأنه المنادات دائما ديال الجماهير بتبليل القميص، وهذا كلها تجسدات في التجربه وهذا الباركور الرائع ديال المنتخب الجزائري. نتمنوا لهم طبعا التوفيق، ونتمنوا الاستمراريه ايضا في المستوى والحفاظ على هذا المكتسب، ونتمنوا التوفيق ايضا لباقي المنتخبات العربيه، لانه هذا الانفجار ديال الفرحه في الوطن العربي او المغاربي بصفه عامه مرتبط بالاخفاقات الكبيره للمنتخبات العربيه في المنافسات السابقة. يعني هشام، يمكن انه كاين تعطش للفرح، هذا هو اللي خلى انه يمكن انه الجزائريين يعبروا على الفرحه ديالهم بالطريقه، لا من ناحيه الكم ولا من ناحيه الكيف. هنا كيتبان الاهميه ديال المنتخب وديال الانجاز الرياضي. المنتخب مفروض فيه انه يوحد الناس ويجمع الناس ماشي يفرقهم، وكنظن ان المنتخب الجزائري ادى هذا الدور هذا باكمل وجه، خاصه انه بالماضي لعب على واحد القضيه، هو انه المنتخب كان ممثل فيه جميع التيارات اللي ممكن انها تكون، لانه ما كانش حكر على اللاعب المحلي وما كانش كذلك حكر على اللاعب اللي يمكن انه مكون فرنسا. وهذه المساله هذه مهمه جدا بالنسبه للمنتخب الجزائري حاليا، لانه جميع ديك الانقسامات اللي كان يمكن انه كيساهم فيها المنتخب في هذا الشان هذه، فيمكن انه تجاوزها بالماضي. بطبيعه الحال 29 عام ديال الانتظار ماشي شي حاجه سهله. الان المنتخب الجزائري التحق
استحق بالركب ديال المنتخبات اللي عندها لقبين وتفوق على المنتخبين المغاربيين تونس والمغرب اللي بقاو بلقب واحد على مستوى يمكن انه طرد هذا النحس هذا اللي كيلازم تونس والمغرب. ولكن اهم شيء في هذا الشيء كامل هو انه ملي كتفوز بكاس افريقيا كيكون عندك امل، المستقبل كتشوفه بامل، كيكون البناء في هدوء، ويمكن انك كتولي عندك ثقه اكبر في النفس. إذا نقترح لكم الآن مشاهدينا مستمعينا أنكم تابعوا معنا ردة فعل لاعبي النخبة الجزائرية وكذلك الناخب جمال بلمهدي. أغلب المتداخلين أكدوا الأحقية ديال الخضر في الصعود إلى منصة التتويج في أجواء اللي تميزت بطبيعة الحال بالفرحة حتى يعني في المنطقة المختلطة. نتابع. Sentiment de fierté, de bonheur pour le peuple algérien. Nous n'avons jamais gagné de Coupe d'Afrique en dehors de nos frontières. Et faire ça dans une édition à 24 équipes, c'est tout simplement extraordinaire, magnifique. Bravo aux joueurs. الحمد لله كي يكون يحبك الشعب هذاك هو صح لو بليزير ديالنا وحنا نمدو هنا افون. والحمد لله اليوم فرحنا الشعب جاسبيغ وغدوه ان شاء الله نزيدو نفيتيو معاهم بلاكوب ان شاء الله. نادي لا فامي الشعب تاع الجزائر كاع لا فامي تاعنا. الحمد لله مع وفقنا ربي ومجهودات كاع اللي قاموا بها كاع ليكيب. الحمد لله. Très heureux, on mérite cette CAN, meilleure attaque, meilleure défense. On a tout pris, on a tout gagné, 24 équipes. On n'a pas perdu un match, donc on est très fiers, c'est pour nos supporters. الله يبارك فيك. والله ما نكذبش عليكم مش غير اسبان اونكور كوني شامبيون دافريك ميم لا مي دايره هنا مي لازم لها شهر ولا عام ولا ما بايش شحال. مي بون الحمد لله ربي وفقنا اليوم اوني شامبيون دافريك اون فا بيان فيتي سا ان شاء الله. اللوطين ونشوفوا الشعب اللي فرحان هذا هو بليزير تاعنا. عندي ان بوا برك ان شاء الله بربي ان شاء الله في لافونير ان شاء الله ابري نو ما على باليش لا جينيراسيون تاعنا تروح ان شاء الله ما يزيدوش يسيو يكسروا دي جوار ان شاء الله. كل واحد يدي حقه ان شاء الله. كل واحد ما على باليش انا كيفاش كاع اوني توس زعما دي زالجيريان لازم نخموا على بلادنا بوكو بلوس كيما صارت هكا ونستاهلوا فرحه كيما هذه ونزيدوا بالك بلوس ان شاء الله. برك يكون الحق كيما راهو الحق دوك. هذا ما كان تصريح قوي المدافع القوي كذلك بالعمري اللي يعني كان يبتعد تماما من المنتخب، عانى مع المسؤولين ديال الجامعه الجزائريه المسؤولين السابقين ربما، وعانى كذلك مع المدربين اللي تعاقبوا على المنتخب الجزائري. وتكلم في تصريح اخر بالامس على الوضعيه ديال يوسف بلايلي. غنذكروا ان يوسف بلايلي كان توقف لمده سنتين والكل يعني كان قال بان اللاعب يعني انتهى وان المسيره ديالو عاد توقف يعني في كره القدم. لكن اليوم كنشوفوا هاد جوج اللاعبين اللي كانوا مبعدين، واحد لظروف كلنا عارفينها كان ان كونترول بوزيتيف في واحد المسابقه قاريه، والثاني كان عنده مشاكل كثيره. اليوم هاد جوج اللاعبين هادو اللي تفتحت لهم الابواب من جديد وتعطاتهم ديك الفرصه الثانيه، وهما اللي كانوا من بين ابرز اللاعبين وراء هذا التتويج. هذه المسألة كنا تحدثنا عليها في حلقتين سابقتين، وقلت لك أنه وراء كل لاعب واحد 5 ولا 6 كاينة قصة، كاينة قصة إنسانية، قصة ديال المعاناة. واش بالماضي استغل هذه الفرصة؟ إذا كان استغلها راه ذكي جدا، كان جات بالصدفة يعني الله أعلم. بالعامري حالة خاصة، بالعامري كان دائما وفي هذه المسابقة هذه كان دائما كيصرح بأنه تحقر، هو كان كيعتبر نفسه أنه تحقر في واحد الفترة من الفترات داخل المنتخب الجزائري، الى حد انه في واحد الفتره من الفترات قرر انه يعتزل. ولكن في هذه الفتره هذه رجع عليه الامل، وشوف الامل كيفاش استفاد منه المنتخب الجزائري. استفاد من اللاعب اللي هو ولا مقاتل، لاعب اللي ولا انه جدد نفسه في داخل هذه البطوله هذه. ومن الصور هشام بغي باش اسمح لي قاطعتك، من الصور ديال هذه كاس افريقيا للامم اللي تبقى خالده هي القميص
ديال بالعمري يعني الملطخ بالدماء. بالفعل. هو راه شفت واحد الصوره عنده في الانستغرام ديالو احتفظ به لانه هذاك كان بحال يعني سامبول هذا الفوز وهذا المنتخب. هو يمكن حتى الصدفه نفعته، لانه هذيك الحادث اللي وقع عليه ديال انه بدا كينزف ربما اعطاته واحد القوه اضافيه، وكان واحد مثابه رد على الناس اللي يمكن انهم حقروه واللي كانوا دفعوه الاعتزال. تصور انه بخطا ديال التقدير كان ممكن انه لاعب يمشي يعتزل وغيخسروا المنتخب الجزائري. نعم. كاين قصص كذلك انسانيه اخرى ديال المبولحي اللي عارفين قصته كذلك مع المبولحي مع الاب والام ديالو. صحيح. واحد الفتره من الفترات انه فضل يبقى مع المنتخب الجزائري رغم ان الام ديالو توفات. هي وصيه قالت ليه انه خصك تمشي على المنتخب في الوقت اللي يومين قبل مشى يشوفها ويمكن يعايدها باش يشوف الصحه ديالها. كذلك ديلور اللي هو حاله خاصه لانه من اب مكسيكي وام جزائريه، والاب اللي كان يرتكب جريمه في حق الام ديالو في حقه هو، وهو اللي فرض راسه على المنتخب. هو كتب في تويتر ان باغي نلتحق بالمنتخب الجزائري، وبالماضي شافوا والتحق وحيدوا من اللائحه، وفاش رسل اللاعب اللي عاقبه عاود عوضوا. شوف الاقدار كيفاش كانت، يعني منتخب كله راه قصه، وبالماضي بنفسه راه قصته هو يجب ان تحكى. كنظن انه الاشياء كلها اجتمعت، ضافت الاشياء التقنيه ويمكن البدنيه والفنيه وما الى ذلك، وعطاتنا منتخب اللي في الحقيقه ابهر، لانه من المباراه الاولى حتى المباراه النهائيه منتخب عطى دروس. والان شفتي انه كاين تعاطف ماشي فقط رياضي ولكن تعاطف انساني مع المنتخب. هي كانت غير شي نقطه وحده يعني يجب اننا نركزوا عليها في هذا اخر عدد من غير الا سمحتي غير باش نكملوا، كاين واحد 3 ولا 4 لاعبين كذلك اللي رابح متجر كان غيدفعهم الاعتزال. صحيح. لانه قال كلام قال لهم خصكم انتم تعتزلوا تنتهيوا الكره، في حين انهم حياوا مع بالماضي. ويعني رابح متجر في التصريح ديالو قال لهم خايف على المنتخب، خايف على المنتخب اللي غيدخل في واحد النفق المسدود. هذا النفق فينالمون في 10 اشهر كمال بلقب قاري. هلال، الا كانت يعني نقطه واحده اللي كتلخص المسيره والمستوى والوجه اللي ظهر به المنتخب الجزائري في هذه كاس افريقيا الامم، شحال تكون هذه النقطه؟ جرينتا، يعني نروح باش لعبوا. احنا اكيد بان بتحليلنا للمباريات وبتحنا ما يدور والمحيط وما جرى وما سبق كذلك تكوين هذا المنتخب، وكذلك نشوفوا بان السيد جبال الماضي كان رابع اختيار الاتحاد الجزائري كذلك ترفع له القبعه. يعني كان الاختيار صائب رغم الانتقادات الكثيره، يعني وضع الثقه في الرجل المناسب وكانت عندهم قناعات. اظن بان المعاناه تفرز واحد الروح عاليه. هذا هو الدرس الاول. اكيد كانت دروس مجانيه بان النجم ما يمكنش يسطع فوق النجم ديال الوطن والمنتخب، بان النجوميه تلغى صحيح. بطريقه طبيعيه. كذلك الانتماء للانديه الكبرى التي تمارس في التوب 5 ديال اوروبا لا تضمن الرسميه. سليماني، ابراهيمي، يعني كذلك طريقه ديال تدبير المجموعه البشريه كان فيه ذكاء كبير، كانت فيه احترافيه كبيره، وكان فيه وضوح. هو بصفه عامه كيفما كان السياق النادي او المنتخب، اللاعب تحترمك على جوج المسائل. تحترمك على جوده التدريب، اللي تحس بانك مدرب مجتهد تقدم الافضل، تتبحث، ما تديرش دخل وماتش وإيتيرمون نو سي فري. والنقطه الثانيه بانه العدل في الاختيارات عندما يتعلق الامر بالنخبه الوطنيه، العدل في انتقاء اللاعبين وفق معايير محدده وشفافه والتعامل. هاني جايك لها. اذا العدل والاختيار بالنسبه للمدرب داخل النادي، انتداب اللاعبين ما تكونش فيه محسوبيه، تحترمك عليه. كذلك في ادخال التشكيله الرسميه تحترمك عليه. في التغييرات، التعامل مع اللاعبين النجوم، ما يمكنش تتعامل بتفضيل مع اللاعبين الكوادر واللاعبين اللي الواعدين لي جون اللي جايين من الاسبوار تتهمشهم، راهم تيلاحظوا اللاعبين. هذو هما النقاط اللي تحترمك عليهم اللاعب. نفس السؤال ليك، الا كانت شي يعني نقطه اللي يمكن لها تلخص المسيره والنتيجه ديال المنتخب الجزائري في كاس افريقيا، هي ان النجوميه للفريق. يعني ان اللاعب مهما كانت القيمه ديالو المهاريه ما يمكنش يحقق اي انجاز لوحده.
اليوم تنشوفوا ان اللاعبين يعني كما قلنا نجوم في الانديه ديالهم، عندهم دي ستاتيو دو ستار في الانديه الكبيره اللي تيلعبوا عليها. لما جاوا وارتدوا القميص ديال البلد ديالهم دابت كل هذه المعايير، تنشوفوهم انهم تيشتغلوا الفريق، تيضحيوا في بعض الاحيان من الفريق. فلاعبين بحال سفيان فيغولي مثلا اللي هو ما استطاعش النجم ديالو بالنسبه للمتتبع العادي، ضحى تقريبا باسمه كلاعب في سبيل انه الفريق يحقق هذا اللقب. فهذه دروس كما قال هلال، دروس تعطى للاعبين والمدربين. اللاعبين على انه الفريق والامور الجماعيه هي الاساس في كره القدم، والمدربين على انه الشجاعه يعني صفه مطلوبه يعني في تسيير اللاعبين، وهذاك الصدق مع اللاعبين تيرجعوه لك اللاعبين خصوصا يعني. وهذا بان يعني في هذا رده الفعل ديال هاد اللاعبين الكبار ديال الجزائر يعني. إذا المنتخب الجزائري اللي الصحافة الجزائرية بطبيعة الحال كانت حاضرة بقوة في هذا العرس القاري، وكانت العين اللي لا تنام في رحلة الخضر صوب التتويج القاري. زملاؤنا الجزائريون أجمعوا على أن إحراز اللقب جاء كما قلت نتيجة عمل وأداء يعني ثابت طيلة المنافسة. نتابع. لا، نقطة يعني الاختلاف المحوري هي جمال بالماضي، هو المدرب اللي تكلم عليه. لو لم يكن بالماضي انا كنت على قناة، لأنه المنتخب الجزائري ما كانش يوصل لهذا الدور المتقدم ويتوج بالكأس. ما حدث في 2015 كان رئيس الاتحاد الجزائري محمد راوراوا اللي جينا بالمونديال، كنا عندنا نأمل في مواصلة مشوار بناء هذا الفريق الكبير، فإذا به تم تغيير عدة مدربين، خلافات مع علي لوزيج، وبعد ذلك كان يتخذ قرارات انفرادية دون العودة للمكتب الفيدرالي. كان له امبراطور. هذه طريقة التفكير النرجسية تاعو هي اللي ردت المنتخب إلى الوراء. 4 مدربين في ظرف سنتين كان كثير على المنتخب، ثم رحل محمد راوراوا فجاء رئيس جديد خالد نصتشي ارتكب نفس الخطا، راح للمدرب الاسباني، لم يثق في يعني الطاقه الجزائريه والكفاءه الجزائريه. الفشل تاع الكراز لوكاس الكراز خلى زتشي تحت الضغط، لم يكن ابدا خياره جمال بالماضي الاول. كان في المكتب الفيدرالي اتفقوا على جمال بالماضي، لكن في اخر لحظه جابوا رابح ماجر دار كوارث في المنتخب الجزائري لانه 15 سنه وهو بطال. بعد ذلك راح الماجر، عمر ما قال خالد نصتشي انه حنجيب بالماضي، قال مدرب عالمي اوروبي، لكن ضغط الشارع هو اللي فرض جمال بالماضي. كان مطالب انه او مضطر يجيب جمال بالماضي. في النهايه الشخصيه القويه تاع جمال بالماضي، حبه للجزائر، نجاحه في خارج الجزائر، رغبته في النجاح، عاود دار اللحمه تاع المنتخب اللي كان فقدناها بعد مونديال 2014 مع علي لوزيج، هي اللي خلت المنتخب بالروح القتاليه عوده المحاربين نلحقوا النهائي وناخذوا الكاس. انا مقتنع بانه الفضل الوحيد بعد الله سبحانه وتعالى هو يعود لجمال بالماضي اللي خلى هاد اللاعبين يخرجوا كل طاقتهم. في ذلك الحاليه انا على يقين ما عندها اوكا ميريت ولا ما عندهاش لو ميريت، لا تستحي يعني. هي كانت مطلجه بالماضي في النهايه يعني لوازار الحظ خلاها توصل يعني لاهداف لم تكن متوقعه. الا جمال بالماضي قبل المجيء الى مصر كان يقول انا اطمح، وقال مرتين انا اهدف، لكن في النهايه يقول انا اطمح. يقول الطموح مشروع، كنا نقول له لست مطالب، ما كناش ننتقدوه، كنا نقول لست مطالب انك ورث منتخب منهار. في النهايه كان عنده طموح كبير ورغبه قويه للوصول، ما حققه بالماضي ولا في الاحلام. اليوم كان 40 مليون جزائري خرجوا للشارع بدايه من ربع النهائي. احنا ربع النهائي كان حلم لنا خاصه ب 24 منتخب، فاذا بنا اليوم نتوج باول كاس، اقول اول كاس من خارج الجزائر. 18 مشاركه الكره الجزائريه، 3 نهائيات، 80 في نيجيريا خسرنا 3-0، 90 في الجزائر. احنا هدف قوس من نيجيريا. بعد 29 عام نعود ونتوج بكاس افريقيا الثانيه للامم والاولى خارج الجزائر. الف مبروك الجزائر. اعتقد هذا الفخر ينتسب اولا لهذا المدرب، لهذا الشاب، لهذا الذي اسمه جمال بالماضي، الذي كان ربما خيار رابع او خيار خامس، لكن اثبت علو كعبه، اثبت بانه يملك كاريزما ويملك شخصيه، اثبت بانه اللاعب العربي او الافريقي او حتى شمال افريقيا هو بحاجه ليس لمدرب محلي او قضيه مدرب اجنبي، لانه اليوم كره القدم هي كره عالميه، لغه عالميه، يونيفرسال. هو المدرب الذي يملك الشخصيه، هو المدرب الذي لابد ان يكون عادلا ما بين اللاعبين، هو المدرب الذي يقنع ويتعامل مع المباريات بتكتيك رفيع المستوى، هو اللاعب او الناخب الذي يستطيع ان يغرس في نفوس اللاعبين وفي قلوب اللاعبين ان وراءكم جماهير تنتظركم، ان وراءكم بلد
باكمله. القضيه ليست قضيه كره قدم. اليوم المنتخب هو منتخب يمثل البلد، يمثل الشعب، يمثل ربما معاناه مواطنين بسطاء، يمثل معاناه فقراء، يمثل شيء عظيم بالنسبه لاي مواطن سواء كان جزائري او تونسي او مغربي او مصري. فرحه ليس لها ثمن. يا تفضل للاعبون الذين اثبتوا بالفعل رجوليتهم فوق الميدان، اثبتوا الشخصيه، اثبتوا الروح القتاليه، واثبتوا الانضباط التكتيكي. اليوم عندما تشاهد محرز نجم مانشستر سيتي يدافع ويهاجم، تشاهد فغولي يدافع ويهاجم، فتدرك بانك امام فريق يملك مجموعه ولا يملك اسم واحد يقود المجموعه. اكيد تتويج اليوم